السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتابعين الأوفياء، المشاهدين الأعزاء، أتمنى أنكم تكونوا بألف خير وسلامة إن شاء الله. موضوعنا اليوم الإخوة الكرام هو: هل يموت النحل من البرد؟ واش البرد كيقتل النحل؟ اعلم أخي النحال أن النحل يستطيع تحمل درجات الحرارة الباردة، ولكنه لا يستطيع تحمل الجوع أو الأمراض. لذلك أقول لك: النحل لا يموت من البرد، ولكن يموت من الجوع أو الأمراض، وخاصة حينما تنشط الملكات في وضع البيض وزيادة الحضنة، ثم يأتي انخفاض شديد في درجات الحرارة لعدة أيام، فتتوقف الشغالات عن الصروح تماما وتستهلك المخزون الموجود بالخلية. فإذا قارب على الانتهاء توقفت عن تغذية اليرقات وتركتها لتموت من الجوع. فإذا انتهى الغذاء تماما قد تتغذى الشغالات على البيض. ويلاحظ كذلك تواجد عدد من الشغالات ميتة ورأسها متجه داخل العيون السداسية، وهي تبحث عن أي غذاء. كما أن النحل مع انخفاض درجات الحرارة يجتمع ويتكور في منتصف الخلية ليحافظ على حرارته، ويترك أطراف الإطارات للبرد، فتموت الحضنة بها مع طول الوقت. ومع تعرض النحل للبرد وعدم صروحه تضعف مناعته وتنشط الأمراض، ويصعب فحص النحل وعلاجه، فيزيد الموت في الطوائف. هنا الإخوة الكرام كيفية مواجهة الموجات الباردة، خاصة مع نشاط الملكات في وضع البيض. أولا المشاهدين الكرام، يعني هذا الشرط الأول، أولا يفضل أن تكون خلايا النحل في مكان مشمس وليس في الظل، يعني الخلايا تكون في الشمس وما تكونش في الظل. ثانيا تضييق فتحة صروح النحل بقدر الإمكان، حيث تقلل دخول الهواء البارد إلى داخل الخلية. ثالثا إغلاق أي فتحات تهوية جانبية بالخلايا، ويفضل وضع طبقة من البلاستيك تحت الغطاء لمنع مرور الهواء تماما. رابعا يفضل استعمال الحاجز الجانبي الخشبي لتدفئة النحل، ويمكن كذلك استعمال حاجز الكرتون بدلا من الخشب. خامسا توفير الكاندي للخلايا كتغذية توضع قبل الموجة الباردة مباشرة بيوم على الأقل، وبمعدل كيلوغرام لكل خلية في المتوسط، على أن توضع في كيس بلاستيكي به فتحة من الأسفل لدخول النحل، وتوضع مباشرة فوق الإطارات فوق الحضنة مباشرة. كما يمكن إضافة بعض البدائل البروتينية بجوارها. سادسا يمكن استغلال تواجد النحل داخل الخلايا خلال الموجات الباردة، وتغذية النحل على الكاندي بإضافة أي علاج يحتاجه النحل إلى الكاندي، مع التأكد من وجود إطارين من العسل المخزن المفتوح على جانبي إطارات الحضنة مباشرة.
سابعا، في بعض الدول التي تغطي الثلوج الخلايا يمكن لف، هنا نقولوش يعني بعض الدول، يعني حتى بعض الأماكن في المغرب التي تغطي الثلوج الخلايا يمكن لف الخلايا من الخارج بأكياس بلاستيكية كبيرة. ثامنا، مع كل فحص في الشتاء لا تضيف إطارات فارغة لوضع البيض وسط الحضنة قبل الموجات الباردة مباشرة، حتى لا تتسبب في زيادة برودة الحضنة. كما يفضل أن تنقل إطارات الحضنة المفتوحة إلى وسط إطارات الحضنة، وتجعل إطارات الحضنة المختومة على الأطراف حتى يسهل على النحل رعايتها أثناء الموجات الباردة. تاسعا، وهو العنصر الأهم في هذه المرحلة، أن لا تتسرع أخي النحال بتقسيم خلاياك، يعني ما تسرعش وتقوم بالتقسيم، واعتني بتقوية الضعيف منها أولا، وابدأ بتقوية المتوسطة ثم الأضعف ثم الأضعف. العنصر العاشر والأخير، ففي المناطق التي بها البرودة شديدة والتي يتكون فيها الجليد لا يفضل التغذية على بدائل حبوب اللقاح في الشتاء حتى لا تنشط الملكات وتضع البيض، ولا تستطيع الشغالات رعايته أثناء الموجات الباردة فيموت، يعني كتموت كيموت داك البيض ويتعفن وتنتشر الأمراض داخل الخلايا وداخل المنحال. وهذا كان كل ما يخص فيديو اليوم الإخوان المشاهدين الكرام، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.